خلونا نحكوا بجدية دوكا نحكوا في موضوع شوية sérieux. يقول لك العمر مجرد رقم، ويقول لك الحياة experience، ياك؟ معناتها l'expérience اللي نكسبوها حنايا من الحياه. انتوما est-ce que je suis la seule déjà ولا انتوما تانيك تحسوا باللي je sais pas منكم اللي كيما انا نحس باللي انا خدمت بزاف في حياتي؟ انا ملي كنت صغيرة وانا نحب نكون indépendante، وكنت نخدم ملي كان في عمري 15 باش نشري حوايجي وحدي، باش ما نقولش لدارنا عطوني. وكملت وكبرت بديك العقلية وخدمت. تقدر تقولوا باللي خدمت un peu partout، خدمت بزاف عفايس. وملي كنت صغيرة وانا متحملة المسؤولية تاع حياتي واموري. انا حسب تقييمي للخدمة ومشواري المهني، انا العام الجاي ندير la retraite. دوكا est-ce que je suis la seule؟ انا صافي بدي مهبوله ولا كاين عباد كيما انا؟ قولوا لي تعيشوا، parce que انا بديت نشك شوية في مخي، بديت نقعد وحدي بزاف ونتفلسف مع روحي وبديت نتخلخل شويه. دوكا تعيشوا، انا العام الجاي pour moi normalement العام الجاي.